مواجهة الإرهاب. أي إرهاب خد وقته ومشي، يعني عبر العصور وعبر التاريخ. فين حسن الصباح اللي هي فرقة الحشاشين؟ انتهت من حوالي كان 10 قرون فاتت. فين الماينهوف بتاع ألمانيا؟ فرقة إرهابية خطيرة جدا، انتهت. فين الألوية الحمراء في إيطاليا؟ سكلان بتوع الولايات المتحدة الأمريكية، انتهت. وسيادة الوزير حابب أن ذكر ما مر على مصر ابتداء من بعد الحرب العالمية الثانية لغاية النهارده وبرضه انتهى. وده يؤكد كلام المفكر ستان هنا قال: صعب على أي فرقة خارجة عن القانون أنها تنجح في مصر، وصعب عليها أن تبتعد كثيرا عن قبضة الحاكم. ويبتدي يدي أسباب أهمها أن مصر ليس فيها أماكن للالتجاء أو الاختفاء، ما فيهاش لا جبال ولا بورا ولا الكلام ده كله، فصعب على أي واحد خارج عن القانون أن يبتعد كثيرا. حتى لو كانوا بيستخبوا في الذرة والقصب، خدنا الذرة والقصب كيلو لجوه وقدرنا نتحكم فيه. فإذا مؤكد زي ما سيادة الوزير قال، من المؤكد أن هذا الإرهاب سينتهي. هو ابتدى في الانحصار وابتدى يلفظ أنفاسه حتى على المستوى الدولي. تصريح النهارده لهولندا في فرنسا بيقول: ما بعد داعش هنعمل إيه ونسوي إيه. أيضا الشعب المصري بيتميز بخاصية عظيمة جدا وخطيرة جدا، وده اللي قالها فلاندرز باتري. قال: المشكلة في مصر ليس في غزوها بل في الوصول إليها. فنادرا ما تجد شعبا متماثلا في شكله الظاهري بل في أخلاقه وطباعه ومزاجه مثل الشعب المصري. وواضح وحول كثيرا يعني الوقيع بين أبناء الشعب. وطبعا الكنيسة المصرية قبل أن تكون القبطية الأرثوذكسية هي كنيسة وطنية، وكان أعداء هذه الكنيسة اللي هو اللي كان الراجل لورد كرامر. لورد كرامر قال: أقباط مصر أعداء لنا ولا بد أن نبادلهم أعداء بأعداء، وطرد كل المسيحيين المصريين من وظائفهم واستبدلهم بالمسيحيين السوريين. ومصر طول عمرها هي يعني كفاح وطني مشترك، وهو ده هيجعلني ان انا اقول ازاي يعني مواجهه الارهاب. انا في تصوري ان هناك مواجهه آنية مفروض ان تكون موجوده، وهي موجوده دلوقتي، ومواجهه الجذور. اذا شبهناها هي وعود ومستنقع، احنا نقتل البعوض وده يعني الحل الآني، ولكن ما لم نرجم المستنقع اللي بيطلع هذا البعوض هيفضل البعوض ده حوالينا ويجيب لنا ملاريا ويجيب لنا امراض مفكر سويدي اسمه جونار ميردال. هذا المفكر له كتاب خطير جدا اسمه The Asian Drama أو الدراما الآسيوية، وفي شابتر فيها اسمه The Soft States. فبيقول ان العامل المشترك الاعظم ان دي soft states او الدول الرخوه هي في كلمه واحده: غياب سياده القانون. وقال ان غياب سياده القانون تتمثل في 3 أشياء: عدد القضايا بالنسبه للسكان كتير جدا، البت في الاحكام بطيء جدا، قدره الدوله على تنفيذ الاحكام النهائيه عاجزه جدا. فالثلاثة دول مهمين جدا ان احنا ناخد بالنا منهم. سيادة القانون دي الحل الفوري الآني اللي احنا مفروض ان احنا نتمسك بيه. سيادة القانون. بتحضرني حادثة حصلت في تقريبا نهاية النص الأولاني من القرن العشرين. مستر براون رجل أسود في أركانسو في الولايات المتحدة الأمريكية أراد
أن يتقدم له بنتين سو، حب يتقدم بيهم لمدرسة للغيط، وقف قصاده الناظر وقف قصاده المحافظ، والمحامي بتاعه قال له ارفع قضية. في بند في الدستور بيقول نحن لا يهمنا لونك ولا يهمنا دينك، يهمنا أن تعطي هذا البلد أفضل ما عندك وسأعطيك هذا البلد أفضل ما عندك. ورفع قضية كسبها في الابتدائي والنهائي، وراح للناظر قال له نفذ بحكم نهائي الأم ماي ديد بودي على السجن. المحامي قال له إذا كان في حكم نهائي ولم ينفذ الدستور يحكم ويقول إن من حقك مقابلة رئيس الجمهورية أو رئيس الولايات المتحدة الأمريكية. حدد موعد، وفعلا هما الاثنين المحامي قابلوا رئيس الولايات المتحدة الأمريكية، أصدر أمر من البيت الأبيض بدخول البنتين المدرسة. يعمل إيه الناظر والمحافظ؟ عمل مظاهرات بين السود والبيض والبيض والسود، والتمس من البيت الأبيض ده الناظر أن يلغي دخول البنتين إلى المدرسة للعام الدراسي القادم عشان الشغب اللي موجود. لغاية دلوقتي قصة عادية، إنما هنا بقى يبان سيادة القانون. أعلن البيت الأبيض أن أركانسا، وإنما هي ولاية في حالة عصيان مدني، أحاطها البحرية الأمريكية، ضربت، ألقي القبض على الناظر والمحافظ، كل واحد خد 10 سنين سجن في ظرف أسبوع، وألقي القبض على 200 من مسير الشغب، ودخلوا البنتين المدرسة في حراسة وحماية القوات الولايات المتحدة الأمريكية. هنا سيادة القانون، وهنا أي واحد يحاول أن يخرج على القانون يعرف أن الدولة له بالمشروع. النقطة الثانية كمان اللي هي إذا جينا بقى للنقطة الثانية، وهي المواجهة للجذور. أنا في تصوري أن نمرة واحد هي الانتماء. الانتماء لا يتأتى إلا بالحب. نحب هذا البلد العظيم. هذا الحب لا يتأتى إلا بالإعجاب. هذا الإعجاب لا يتأتى إلا بالمعرفة. هذه المعرفة لا تتأتى إلا بالتنوير. فحين نجعل أولادنا في مدارسنا وفي كل معهد من معاهدنا نعرفهم بتاريخ هذا البلد العظيم، ويكفي إن واحد زي جان فرانسوا شامبليون يقول imagination fails and falls lifeless at the feet of ancient Egyptian civilization. يتداعى الخيال ويسقط بلا حراك تحت أقدام الحضارة المصرية القديمة. لما أولادنا تعرف إن واحد زي أفلاطون إحنا اللي علمناه الفلسفة طوال 13 سنة هنا في مصر، ويكتب ويترك لنا في كتابه قوانين ما من علم لدينا إلا وقد أخذناه عن مصر. طبعا إيه مصر دي؟ الأولاد تطلع وهي تعرف، ما تعرف إن واحد زي سولون يجي يعتنق بالأمونية عشان يدخل المعابد حيث بها المكتبات، ويأخذ القانون من مصر ويذهب به إلى اليونان ويسميه قانون سولون. دكتور محمود السقا أستاذ القانون في كلية حقوق جامعة القاهرة له كتاب اسمه فلسفة وتاريخ القانون المصري القديم، يلجأ سولون وتعلم القانون وذهب به إلى أثينا وسماه قانون سولون. جاءت روما أخذت القانون من اليونان وسمته قانون جوستنيان والألواح الاثنى عشر، ثم جاء نابليون وأخذ القانون من روما وسماه قانون نابليون، ثم جاءت مصر وأخذت قانونها من فرنسا. يقول محمود السقا بضاعتنا قد ردت إلينا، خرجت ولفت ورجعت إلينا مرة ثانية. ما أولادنا تطلع وتعرف هذا هيكون هناك انتماء، ولكن لا أغفل أيضا انتماء الوطن للمواطن، انتماء الدولة لأبنائها، انتماء الدولة لمؤسساتها. وإن نسيت لا أنسى، وأنا كنت في الخارج أثناء الدراسة، تيموثي ديفي ولد عنده 17 سنة في تركيا، هو إنجليزي، إنما هرب مخدرات، حكم عليه 3 سنين سجن و3000 جنيه استرليني غرامة. حاجة عادية. لما السفير البريطاني يزور هذا المجرم الصغير ويسأله عن حاله كان مبسوط ولا لا، إن الهاوس اوف كومنز المرسوم البريطاني يطالب إن الولد يروح يقضي العقوبة في إنجلترا، وطبعا البرلمان التركي يرفض. إن رئيس وزراء إنجلترا يطلب من رئيس وزراء
تركيا ان الولد يروح يقضي العقوبه يرفض، ان المدرسه تلم له 3000 جنيه استرليني في مدرسته وتبعتها له عشان يدفع غرامه، ان 300 جنيه 300 جواب يوصلوا له يرد على 70 وفي الاخر يبعت للجارديان: You rich people, incredible rich people, I am ready to shed my blood for the sake of England if it is necessary. وضعت ايدي على حاجه مهمه، الولد بيقول لهم اني على استعداد ان اسفك دمي من اجل انجلترا. قلت هنا حين انتمت انجلترا لتيموسي انتمت تيموسي اليها، وحين تنتمي مصر الى ابنائها سوف ينتمي ابنائها اليها. فالانتماء ليس من طرف واحد، انما هو انتماء الوطن للمواطن، ثم بعد ذلك بالضرورة سيأتي انتماء المواطن للوطن.